الا كنتي كتشوف راسك ماشي متحمس لهادشي اللي باغي دير في حياتك، ولا خايف وكتقول مع راسك ان الحلم ديالك ما يمكنش يتحقق، هاد الحلقة ليك، شوفها حتى الاخر. كل واحد فينا من حقه يكون عنده حلم كبير، ولكن شي مرات كنقولوا مع راسنا ما يمكنش الحلم ديالي يتحقق، حيت كنسمعوا الناس اللي دايرين بينا وما كيشجعوناش. اليوم غادي نوريك 4 ديال الحوايج مهمة ديرها باش تحقق الحلم ديالك، واخا يكون بالنسبة لك ما يمكنش يتحقق. اول حاجة، عطي الحلم ديالك صوره. ما يمكنش توصل لشي حاجة انت باغيها وانت ما تصورتيهاش في الدماغ ديالك. خذ الوقت الكافي باش تعطي صوره واضحة للحلم ديالك، ومن بعد وصف هذيك الصورة في واحد الورقة بكل التفاصيل. الدراسات بينات ان 42% ديال الناس اللي كيكتبوا الاحلام ديالهم وكيوجدوا ليها كيحققوها. من المهم انك تقسم الحلم ديالك لاهداف وخطوات. الاهداف ديالك خاصها تكون مرتبطة بالخطوات وبالوقت. عطي لراسك اهداف في 6 شهور، في شهر، وفي النهار، وخليك مركز على الحلم ديالك، لانه هو الحافز اللي غادي يخليك تحقق الخطوات ديالك كل نهار وتحقق الحلم ديالك. ثاني حاجة، فلتري الهضرة اللي كتسمع. كلنا عارفين ان الدماغ ديالنا كينطلق التحليل ديالو من الافكار والتجارب اللي عشناها واللي كنعيشوها. اي فكرة سلبية كتخليك تكون كسول وعكاز وما باغي دير حتى حاجة، واي فكرة ايجابية دخلت للدماغ ديالك كتخليك متحمس ومستعد دير المستحيل. مهم بزاف ترد البال للهضره والناس اللي دايرين بك، وباش تكتشف وتعيش تجارب جديدة في الحياة اللي غادي تعاونك تحقق الحلم ديالك، خاصك تنفتح على ناس جداد عندهم افكار وشغف بحالك. ما يمكنش تسنى من انسان كسول يساعدك ولا يحفزك باش توصل للحلم ديالك. ثالث حاجة، غرق راسك في الامثلة الايجابية. باش الدماغ ديالك يفكر في الحلول اللي غادي توصلك للحلم ديالك، خاصو يكون عامر بالافكار الزوينة والتجارب الايجابية. كنقترح عليك تقرا les biographies ديال الناس اللي قدروا يحققوا الاحلام ديالهم، بحال ستيف جوبز، إلين كيلر ولا اوبرا وينفري. اللي زوين في ال biographie هو انهم كيوريوك كل مراحل ديال التجربة بالنجاحات والصعوبات اللي دازوا منها باش يوصلوا للاحلام ديالهم. رابع حاجة، ركز على l'action. L'action بحد ذاتها مهمة، ولكن المدة اللي كداومها فيها اهم. ماشي مشكل الا كانت l'action صغيرة، مهم هي تكون وتكون مداومه. شوية بشوية كتوصل للهدف ديالك. هذه هي الطريقة الوحيدة باش كل الاحلام كيتحققوا. الا عجبتك la vidéo ما تنساش تابونا في la chaîne، وغادي نكون فرحانة بزاف الا بارطاجيتي la vidéo مع صحابك. خليك مركز على الاحلام ديالك وغادي توصل ليها، حيت كتستحق تعيشها. سلامه.